يشهق، يناشغ، يتغب، ردود يشهق. ثلاث شهقات. يتنحنح، يمسح خشمه، يقعد. أنا آسف، ما قدرت أتمالك نفسي من البكاء. تعرفين حزني عميق، فاقد عزيز، مو شيء هين، مو شيء هين. عزيزة حيل. هاي نانك كل حياتي. الدبة. نونة الجميلة. جميلة. أجمل فتيات الكون. شنو هاي؟ ايش مالك أحول؟ آخ، ايش أحكي لك عنها؟ أنا وياها قضيت أجمل سنوات حياتي. كانت تضحي بكل شيء من أجلي. شلون والله؟ تقول لي عودة أريد أشوفك دائما ناجح، أحسن رجل في العالم. كانت تدفعني للأمام وهي تبقى للخلف. دائما كانت متعودة على الدفع، حتى لا عطت سيارتنا هي تنزل تدفع، ما تقول أجيب واحد منا، هي تدفع. دافعتك بدجلة. يا أنا صوري من تضحياتها أحكي لك شغلة بسيطة جدا. أنت تحكي لي عنها؟ إيه طبعا. أنا. يعني من نقعد نتناول طعام وياها. تصوري إذا أكل لحم ما تاكل لحم، تقولي أريدك أنت تتغذى يا عمري، تعطيني اللحم وهي تبقى تمطط بالعظام. مش مرة كلب بونيسي. آخ يا أنا شو راح أنساك، ما أقدر. يبين عليك أستاذ كنت هيك كلش زايد تحبها. أقول لك كنا نقعد نتفرج تلفزيون، أنا أحس أريد أصعد أنام، تقول لا ما كنت تصعد الدرج وتسحب، هي شيء إني على ظهره، مو مركرين حرامي. شنو يعني؟ ما معقولة، ما معقولة، يعني ما راح أقدر ألقى مثل هذه الامرأة. كانت هي حب حياتي. هذا غافل كلش. قل لك أستاذ عودة، قل لي هي شلون ماتت؟ لا ذكريني، لا ذكريني، حادث شنيع. كانت على الخط السريع اللي تعبر الشارع، وتعرفين هي خطوتها قصيرة لأن هاقتها، وإجا لوري ودعمها. قال جدي، قال لوري مردها مرد. أقول لك يا شنو السايق كبت ويا فلتها؟ السايق لزمناه، بس شنو الفايدة؟ فصلونه أهله. شنو؟ لأن البيتم كله قام، المحرك راح، الرقل طش، لعبة لعب باللوري، الله يرحمها. وماتت. كانت أعظمها خشن. ماتت ها؟ الله يرحمها. الله يرحمها. لا لا، ما ها؟ ماتت بسبب الدعمة. شلون ماتت؟ خذناها للمستشفى. بالمستشفى جو ذول الخطير اللي يشيلوها بالسدية، شالوها صعدوا الطابق الرابع، الطابق الرابع قول وهيك دعبلت من الطابق الرابع للقاع. وماتت. لا هم ما ماتت، هي روحها عزيزة مسكينة. مينونة. فشلناها وديناها غير مستشفى، إيه. الدكتور ضربها أبرة، الأبرة طلعت expired. وماتت. لا ما ماتت بسبب الأبرة. شايم بتموت. هاي المستشفى نقلناها الثانية، خطية سبحان الله صدف، تعرفين بعد حادث حريق احترقت المستشفى. قبت نونة وماتت زمو. لا لا، حققت لها بالنفس الأخير أخذتها. شايم بتموت. بس احنا ما نقدر نقول هاي قدرات الله، الحمد لله والشكر. المهم ماتت. ماتت. راح، راح، راح. ها. انت شلون تحكين عن المغرات تحكي؟ انت منو؟ انت منو صارت على رزقي؟ ها؟ شنو؟ وز مرتك انا شنو؟ مرتي؟ مرتي شنو؟ رزان ما اريد اسمع هذا الكلام مرة ثانية. شوف استاذ عودة، خلنا اقول لك شغلة، انا راح اروح انطمر بقبتي. يا هاي قبتك؟ هاي قبتي. هاي غرفتي. قبتي، قبتي، هسه صارت قبتي. ما نولي انا. انا طفي الضوء وبالمفتاح. عندك مفتاح؟ يلا. روح ردان، روح، خليني بحالي، ما اقدر اتحملك. تفضلي. غثي. شو ورطة هاي؟ النمونة منين جابها جدي؟ نمونة، سمعتك بالرقي. نونة.